اليوم غنهضروا على واحد الموضوع هو ديال الاهتمام في ال conversation، يعني في الواتساب ملي كتكون كتكلم مع شي بنت وكتجي واحد الوقت البنت ما كتبقاش كديها فيك كما كانت من قبل. قبل ما كتكون تعرفتي على شي دري كتكون موحش، تخرج معاه، تهضر معاه، تضحك معاه، ولكن من بعد ما كتبقاش هذيك العلاقة كما كانت. الا كان واحد الانسان مريقل وتتا مريقل ديما كتكون واحد الانسان مفاهمين. كذلك نوع العلاقة ملي كتكون مع واحد البنت وكتجي واحد الوقت وكتبدل عادي، فهمتيني؟ هذه هي الطبيعة ديال الانسان، العقول تتغير والقلوب حتى هي تتغير. يعني لا انت دابا كتكون غادي غير في الشارع وكتشوف شي بنت la taille ال forme ديالها دخلت لك لقلبك زوينة مقبولة، كتزيد واحد شوية كتبان لك بنت bombe عليها، كتنسى ديك، يعني فهمني شنو كنوصل لك. يعني راه انت عندك درهم، انا عندي جوج دراهم، راه تمشي معايا انا. كيجي واحد اخر عنده شي حاجة نيت، فهمتيني، راه كتمشي معاه. يعني كاين واحد النوع اللي هو matérialiste في البنات. يعني راه بزاف ديال البنات اللي كنا تكلمنا معاهم وهضرنا معاهم قالت لي يا خويا انا matérialiste، قالت لي ما يمكنش نبقى ندور معاك في الزناقي ونريح معاك في الجرده في الكراسة. قالت لي انا عزيز عليا نخرج، يعني déplacer، نهودو بموطور، عندك طوموبيل، كافي، البحر، نهودو لشي قهوة زوينة. يعني فهمت انت، انا الا جيت ندخل مع هذا النوع ديال البنات يمكن لي اي بنت، فهمتيني؟ يعني بغيتي تولي عميق يمكن لك تعاشر مع العميقات، واللي مشرمل عاد تعاشر مع المشرملات. يعني انا ما عنديش نعطي واحد الشخصية باش يمكن لي نعجب واحد البنت او نتبلع على قبل واحد البنت، ولكن هذاك الشيء اللي كتقلب عليه انت كتلقاه. كذلك واحد الانواع ديال البنات ما عزيزش عليهم الدراري المشرملين والدراري العميقين. يعني كما كنوصل لك حياتك من اختيارك، كل واحد وشنو كيعجبو، واي انسان مع من كيرتاح في الهضرة. يعني انا واحد البنت كنهضر معاها، كنتكلم معاها، غادي معاها زوين شوية، كنلاحظ البنت بدات كتبعد عليا. هنايا شنو كندير؟ انا كندير واحد ال message هو كنوصلو، كندير اللي عليا. انا ملي كنقول لك هادشي خاصك تطبقو، هادشي خاص يكون عندك. يعني تقدر البنت تكون عندها شي حاجة ولا شي مشكل ولا هادي، كنتي كتهضر معاها غبرتي عليك واحد يومين، او لا بعض ما كتصيفط message ما بقاش كما كانت كتسول عليك، يعني كتخلي لك في او لا جاوباتك كتقول لك ça va وديك الهضرة ناقصه. يعني خلي واحد يومين ولا un jour او لا deux jours وصيفط لها message audio نتايا ولا عيط لها appel. حنا ملي كنكسروا الحاجز ديال التجاهل، كنوليو نعيطوا appel عادية، appel vocal، ما تكونش واحد النوع اللي نخاف نعيط عليها ما تبغيش تهضر معايا. حيت كاين واحد النوع، شحال من بنت كنت تهضر معايا، يلاه هضرت معاها خديت نمرتها، تكلمت معاها في واتساب، جيت السلام ça va فين بخير كلشي مزيان لاباس عليك، ما جاوبتنيش. صيفط لها ال audio الثاني، ما كيختي هانيه اش اخبارك، ياك ما عندك شي مشكل؟ قالت لي لا صافي الحمد لله. هنا شنو درت؟ خاصني نبدل، ما نبقاش، يعني خاصني ندير واحد المحاولات نشوف البنت. يعني ملي عيطت عليها appel دازت واحد النهار، عيطت ليها بالليل appel جاوبتني، قلت لها الو السلام، بحال ما هكذا كما كنهضر معاك، انت فين بخير لاباس عليك اش اخبارك كلشي مزيان، موالين الدار اش كتعاودي كي غادا مع الخدمة بعدا؟ كتقول لي صافي الحمد لله. قلت لها انت فين هاد الغبور، نصيفط لك message في واتساب ما تسولي ما والو، سبحان الله حاشاك حنا بحال حيوانات. قالت لي يا خويا نوصل لك واحد ال message، قالت لي ما عزيزش عليا audio تابع audio message هذيك اللعيبة، قالت لي عزيز عليا نتكوموني كنهضروا بحال ما هكذا، l'appel تكون مسرحه، فهمتيني؟ بحال قلتي دخلتي ال code ال wifi كتكونيكتا ديك الساعة، يعني بحال ما هكذا. هضرت معاها هذه تعرفت عليها اكثر حيت ما كنتش تعرفت عليها، قلت لها ضروري نديرو شي وقيته في l'appel، كانوا قالت لي مرحبا الوقت اللي بغيتي ولا هذه تكون مسالي نديرو شي وقيته. هذه صافي، هذه مثلا كتلاحظ واحد البنت هو باغي، فهمتيني؟ كاين واحد النوع دابا اللي كيهضر مع البنت عامين 3 سنين، passer ليا طوف non، passer ليا النمرة، لا سمح لي ما كنعطيش النمرة، نديرو شي وقيته نتلاقى، ولا سمح لي خويا ما كنعرفكش. يعني ماشي ما كنعرفكش، غير هي كتوصل لك واحد ال message زعما انا راه ما كنعرفكش، راه ما نقدرش نتلاقى معاك، يعني راه كنهضر معاك في واتساب ولكن راه ما كنعرفكش، يعني راه ما كتجيني حتى شي حاجة نتايا، ولد خالي ولا ولد عمي ولا كتقرا معايا في ال lycée ولا في la fac، يعني فهم راسك. يعني بنادم ما تطولش معاه مده عام عامين 3 سنين، يعني بنادم ديما دير ليه ضريبة في بلاصة انا غيضيع ليا وقتي مده عام ولا عامين، انا يمكن لي نتعرف على بزاف ديال الانواع. وديما ربط راسك بهدف وما تربطش راسك بشخص. ربطتي راسك بواحد الشخص. بزاف ديال القصص اللي كنشوفهم كاين اللي خرج على خدمته على قبل دريه، خرج من الخدمة، خرج من القراية وبقى مقابله هي، جات واحد الوقت دارت ليه ضريبة، هو بقى كيبكي كيشكي كيضرب لحمو، حبي ومازال كنبغيك. شكون حياة بوم هذا النوع هذا ديال البنات اللي عيطيع عليك الدل. ديما امن براسك وكون واحد الانسان اللي عندك واحد ال caractère وواحد الشخصية اللي هي مماثلة. مازال ما مزوجش ولا مازال ما عندكش شي علاقة، خاصك تعلق واحد الميداليه. يعني البنات دابا في هذا الوقت كاين اللي تجيب لك المشاكل، انت بخير وعلى خير في الخدمة، دخل. نهضر معاك جوج ثلاثه، بقى سهران معايا حتى الصباح، علاش البارح ما دخلتيش؟ يعني بنادم في هذا الوقت ولا professionnel شويه، ولا كيتعاشر مع الانواع اللي عندهم عقلية ناضجه. وكاين واحد النوع اللي ما كيبقاش كيديها في السوشيال ميديا، بقى يكتب ليها واتساب message صافي. بنادم اللي كنهضر معاه تعرفت عليه مرة مرة كنولي كنعيط عليه، نصيفط ليه audio، كنحس بيه ودا كيهضر معايا، انا خصني ما نوليش ثقيل عليها. شحال من بنت كتبدا تهضر معايا، شحال من انواع راه عندنا في واتساب، انستغرام، فيسبوك، الالاف الناس اللي كيطبقوا. قال لك ما بقيتش كما كنت من قبل كنكثر على البنت ميساجات، هي صافي ولات كنهضر معاها كنحس بها مشات معايا شوية كتنقص، هي انا كنبعد كنخلي حتى نهار اخر كنعاود انا اللي كندير المبادره، السلام هذيك هي كنبدا نهضر معاها، هي كتبدا تونجاجا معايا، بعض الناس كنعيط على appel هذه. المهم قال لي شوية هكا شوية هكا، ماشي انا غنبقى مثلا ندوزو واحد في story او لا تجاهل ال message ديالي. خاصك ما تدخلش العقلية ديالك لهاد المتاهة هادي، تبقى غير تشوف فيها غير هي، حيت وقت الفراغ ديالك غتبقى مقابلها. كنت انت واحد الانسان واعي وما تكونش واحد الانسان مزروب. يعني كاين واحد النوع ديال البنات متكبرات ومتعفرات، وكاين واحد النوع ديال البنات الناس اللي ما تلقاش معاهم مشكل نهائيا. يعني حاول حتى تكون عندك واحد الشخصية اللي هي قوية، وما نقولش لي بانني انا هضرت مع واحد، انا نهضر لك على راسي كنهضر مع بنات، بنت هضرت معاها تكلمت معاها في الشارع، خديت نمرتها، جيت هضرت معاها واحد 2 jours بحال هكا، قلت لها نديرو شي وقيته، قالت لي مرحبا، درت معاها وقيته، مشيت كانت هي والصديقه ديالها تعرفنا عليهم بحال ما هكا، درنا واحد الوقيته، قال لك OK. ملي مشينا تلاقينا معاهم ما جاوش. انا ماشي غنقول لك سير دير معاه مثلا مع 8 وسير حتى من 8 وتتسنى حتى 9، لا عندك كاع قسمين المكانة وهادي، حيت بنفس la zone البلاصة اللي كنسكنوا فيها قريبه. ما جاوش، شنو غندير انايا؟ غنجي نعاير ونسبا؟ وعلاش كندير راسي بحال ما كاين حتى شي حاجة نهائيا، كون بحال الثعلب بحال الديب. من بعد داز واحد بحال هكاك واحد، المهم في نفس ذاك النهار فهمتيني صيفطت لي message السلام، غير سمح لي غير مع العائلة والدار وجاو عندنا شي ضيفان، ماشي مشكل، ويلي خذي ماشي مشكل، شي حاجة اللي كانت بالزربه ما عندنا ما نديرو بها، شي حاجة كانت بخاطرك ومرحبا والف مرحبا، اما شي حاجة اللي باش نبزز عليك تلاقاو معنا الصحة غير بلاش. قالت لي لا والله تنديروا وقيته ولا درنا معاهم واحد الوقيته وني تلاقينا معاهم. ملي تلاقينا معاهم بدينا كنهضروا معاهم، قلنا يلاه نبدلوا الجو، قالت لك لا خلينا غير هنايا، كاينه ماما كاين خويا يقدر يشوفنا لهيك، قلنا لا صافي بسلامه تهلاو في روسكم، مشينا وخليناهم. نهار اخر شافونا تما وجايين عندنا، مشينا وخليناهم، ضربنا عليهم من بعيد جايين عندنا، حرقناهم ومشينا. يعني بنادم اخويا تحاول تعلم، ما تبقاش كتضيع الدل. يعني بنادم شوف لعب معك، اللي باغي يلعب شي ماتش لعب معاه، حنا ماشي غيدخلوا الدريات في حياتنا علاش غنوليو بخير، كنضحكوا بنادم اللي ضحك معنا كنضحكوا معاه نموتوا معاه، ولكن شي واحد اللي بدا يلعب معنا كنلعبوا معاه. من بعد هما ولاو كيدوروا علينا وكلاو كيقلبوا علينا، صافي بدلنا ساعة اخرى. كاين واحد النوع اللي كنديروا مواعيد ما كتلقاش معاه مشكل نهائيا ديال البنات، غير حاول تركز غير على الاهتمام، الانسان اللي كيكون مهتم بيك وكيسول عليك وغادي معاه في واحد العلاقة اللي هي زوينة ولا مزيان. غير بنادم تراك عارف بعض المرات في الدار الضغط النفسي، الخوت، العائلة، البنت كيكون فيها les règles بعض المرات مده 7 ايام 4 ايام انت ما تفهمهاش، تقول هذه ما بغاش تهضر معايا، تقدر تعايرك تقدر تسبك، من بعد ترجع تهضر معاك عادي. الانسان الا غبر عليك 21 يوم حتى 24 يوم وما صيفطك لا message جاوبك، عرف هذا الانسان صافي قلب ساعة اخرى. يقدر هو من هذاك النوع ديال العشاق ملال تعرف على بزاف. علاش كنقول لك انا خذ العقلية ديالهم هما خدم بها نتايا. انا كنهضر مع واحد البنت، ضحكت معاها، قشبت معاها، تلاقيت معاها، ما تلاقيتش معاها، المهم حنا كنحس بالبنت بحالها من داك النوع اللي باغي غير دوز الوقت، صافي انا راه كنديرها في الامي، انا اللي كنولي كندوز بها الوقت، كنمشي كنتعرف على واحد الانواع ديال اخرين، فهمتيني، ندوز معاهم، نتلاقى معاهم، نهضر معاهم، هذه غير كنطلع عليها مرة. حاول حتى تكون واحد النوع يكون فيك شوية تحرميات، ما تكونش واحد النوع اللي good مع البنات، يطيحوا فيك شي نوع اخويا يديو لك رزقك، يديو لك فلوسك. ديما اخويا حاول ما تكونش واحد الانسان اللي نيه.